عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. جيت اليوم نمدلكم نصيحة جد مهمة تواجه كل وحدة في البداية تاعها تاع الخياطة ولا تعلم الخياطة، يواجهوها الكثيرين بما فيهم أنا. مع الأول يعني كما يقولوها شربت الخل باش عرفت واش هو المشكل هذا. حليت الماشينه بنفسي وعاودتها قداش من مرة الى ان اكتشفت ان المشكل كان قدامي وبسيط جدا، اللي هو النوع تاع البرا. النوع تاع البرا، البرا تاع الماكينة تاع الخياطة انواع. تاعي انا بمجرد اني اكتشفت انه الرقم تاعها 14 رحت شريتها، شريت هذيك البرا مع ركبتها ما عدت نواجه ولا مشكلة في الخياطة. كانت اكبر مشكلة بالنسبة لي قدامي ما كنتش نعرفها. يعني البنات اول حاجة تتعلموها ولا تعرفوها النوع تاع البرا تاع الماشينه تاعكم. اول مشكلة تواجهكم في الخيط كي يتخلط ولا روحوا مباشرة للبرا، وكي تركبوها ديما هذاك الخط ها هو واضح يكون على برا. نتمنى انه نكون فدتكم وتاخذوا بالنصيحة. شكرا.